طبعا لحد الآن هو الكتاب ما يبين بعده. نعم، ظل الذولة بن خيقان الآن ما يتوقع الكتاب ما يصير حكي. نفس العساسرة نريد القرار مالنا نفس قرار العساسرة، ما نريد اختلاف بيه بالحكي. هذا اللي نريده من عندكم وانتم موجودين، والحكي كله على دين. ما نريد قضيتنا تسوف.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون. إخواننا البدور، عظم الله لكم الأجر بهذا المصاب الجلل. احنا حقيقة مشايخ المحافظة كلها موجودة. احنا بهاي الفترة الأخيرة محافظتنا جاي تعيش منظمة، وصار عندنا وضعنا يعني حقيقة خاصة محافظة الناصرية وضعنا ما ننحسد عليه ووضعنا مزري، ولكن احنا قاعدين على هاي القضية البشعة حقيقة. ولكن اللي خففت علينا الوضع الجنات بالسجن، وحسب ما هسه كان يسولف لنا الشيخ ابو خليفه قال احنا بالنسبه ان هذا الولد بريئين منه الى يوم الدين وهو بالسجن، واحنا ما لا نحط له محامي واحنا نطالب باعدامه. فمثل هيك تخفف علينا هاي الوضع وهاي المصيبه اللي قاعدين عليه. فاليوم محافظه مجتمعه، جايينكم ابو خليفه، جايبين الساده والجاويد والوجهاء على هاي القضيه اللي سبق وان قعدنا عليها بديش القعده الاولانيه. اسال الله ان يرحم المتوفى برحمته الواسعه، واسال الله ان يحفظ الجميع. وانا اترك الحديث للساده والمشايخ المحافظه، ما اريد اخذ اكثر بعد مجال. جزاكم الله خير، والصلاه على محمد وال محمد. صلى على محمد وآل محمد. قال الله في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. خاضي أبو سيف، نسأل الله يطول أعماركم والله يعطيكم الصبر. اليوم إخوانكم آل أبو خليفة جايبين سادة المحافظة ومشايخ المحافظة جميعا، وجايين نرضاكم على الحدث اللي صار. والحدث مستنكرين على أبو خليفة من البداية، شاهد الله. قالوا احنا بدينا نروح حتى نطالب باعدامه اللي هو الشيخ ابو خليفه، وانا قلت لكم من اول بدايه، ومن البدايه انتم ما قصرتوا. وآل ابو خليفه بالنسبه لهم ابدوا كل اللي يردونه بالنسبه للبدور، وعلى راسهم الشيخ حيدر العابر. شنو اللي يردونه؟ قال احنا موجودين وجايين نرضاكم ان شاء الله، وانتم اهل التوفيق. الله يسلمك، رحم الله والديك. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. قال الله في محكم كتابه الكريم وجل خطابه العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. خواتنا البدور، اخوانكم ابو خليفه جابوا الساده وشيوخ المحافظه وحولنا عندكم، وهلت الهله بالاحسان وهلت الهله بالمعروف. واليوم مجتمعنا ميت سريريا، ما نستغرب من هاي الحاله. فاحنا نريد تتعاونون ويانا وتتعاونون ويا الشيخ حيدر على هاي القضيه مع الصلاه على محمد وآل محمد. شيوخ المحافظة كل من بسمه أهلا ومرحبا بكم. احنا مرقينا كتاب أمي والعباد يوفقونا الكتاب الخليفة وكل شيء اللي غيره لا لا يسوون ولا ما وقعوا معناها الحسب ما على محمد وآل محمد. الميكروفون لا ما يخالف. الناس تريد الورد. رحم الله والديه. صلى على محمد وآل محمد. أبو سيف، شيوخ البدور حاضرين، وهذا كله احنا الشيوخ اغلبهم يدرون بتفاصيل الحادث كله، وكلهم متعاطفين بالوضعيه. اليوم ابو قال على المكاتبه ابو علي مو نوصلها، هاي نوصلها هسه، بس الجماعه رايدون مروتكم لا اكثر ولا اقل. بس اسمح لي حجي، بس اسمح لي، اولا هو حادث ثق واعتقد. هاي الساده والياويد الجاهده هسه ما مقتنعه، لا كيبك على المر الامر منه، مثل ما عنا بن سيد محسن. المحافظه هاي تعيش بدوامه. بقرا انا قاعدين يم الشيوخ خالي ويبر وشيوخ الرحمه وشيوخ بن خيقان وكلهم حاضرين. قلت لهم هاي المحافظه صارت بقرا مال، لكن احنا ايش بدينا هاي احنا هالعرف هذا بتاع. فيا ابو سيف، خلاصه الكلام، الجماعه الشيوخ يدرون بالحادث، رايدين بس مروتكم وعطفكم
تقديرا للمجتمع القادم عليكم، وتكون الناس ممنونة لكم سادة ياويد. مو هذا جزاك خير جزاك خير جزاك خير. الكتاب شنو الكتاب؟ أفلح من صلى على محمد وآل محمد. البدور صلى على محمد وآل محمد. لا بس أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. احنا اخوتنا البدور ابو سيف ورفاقتك غانمين ان شاء الله، جزاكم الله الف خير من رفقتك خالي. احنا اليوم من تصير جريمه، ماكو انسان اليوم صاحب حظ وبخت يرضى بالجريمه يقينا. ورسول الله صلى الله عليه وسلم من هاجر من مكه للمدينه لقى بها الاوس والخزرج اللي هو سننها رسول الله في دفع الديات. لقى الأوس والخزرج تحتليهم القبلية العشائرية القديمة الجاهلية، لقى بينهم ثارات ولقى بينهم قتول ولقى بينهم دموم. آمر الله سبحانه وتعالى بإصلاح ذات بينهم. صارت في ذلك الوقت دفع الديات اللي حددها رسول الله، وإلى أن أصبحوا الأوس والخزرج هم النسيج الاجتماعي للمدينة، وناصروا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأجوا ويا مكة في فتح مكة. احنا اليوم اللي أرجو من عندكم اخوتنا البدور اللي يريد يسولف هم تقبلونه، كل إنسان وعنده وجهة نظر، ولا تتوقعون على أنه الإنسان اليوم صاحب الحظ والبخت من ينخب مشية يدافع عن إنسان مجرم. المجرم لا إلك، بس لكن احنا اليوم من نسولف عن مجتمع، نسولف عن محافظة، نسولف عن ديات، نسولف عن فصول عالية اللي تقريبا إذا ما تم الوفا وتم التسديد احنا في ذلك الوقت السكتيت أنا مهضوم وفصل ما واصلني، والكتليت أنا طبيت لي بدوامة وجريمة جديدة. فاللي أرجو من عندكم تقبلوا كل خير يسولف وافهموا وجهة نظره. بالنسبة للكتاب اللي وقعتوه ابو سيف، بالنسبه للكتاب اللي وديتوه بالداخل والضوء العبد الحسين الرهيوط هسه قال انا اوقع لي على انسان مجرم. هسه انا الانسان اللي برا اليمي يجوز ما لي يدي عليه، بس خلنا خدمك خليني اكمل كلام ارجوك. انا الانسان اليوم كل احنا اليوم يا هل اله هو هسه شوف محافظه ودوله ويمكن اذا انحرق قبالها تاير قائد شرطه يدير سيارته ويرجع ما يقدر. اليوم احنا في انفلات، اليوم احنا في انهداد، اليوم احنا اخلاق ما ظلت بالمجتمع تقريبا الا ما ندر حقيقه هذا. فاللي ارجو من عندكم شغله التوقيع نشوفها هاي بادره جديده. لا ما هي بادره خلها سير. بس خلينا خدمه. اسمح لي على راسي شيخ الله. هذا معلومات بين يا بولا حطوا الحاكم وياه لا ندريه لا نعرفه لا ويا اصله. عندنا معلومات الحاكم مليارات جايينهم دافعوا عني وادفع الكذب والفصل. احنا ندور على الحق، الكتاب ما بيبي الله، الكتاب على الحق. ابو حسين الله يساعدك. ابو سيف حوالي فوق شهرين دور يوميا بتامين عشيري ويوميا بدخلنا مشكله. والله شغله من اللي ولد عمي مجال ثاني الله حرم على الجماعه. هسه احنا صار كذب وعندنا افكار وعندنا اخلاق وعندنا كتاب وبعدين جابوا طالب حاكمي قال الحاكم هو اللي بعده بيجي مصر تفضينا ولا الله تفضيه يقول لك هذه غير طالب في المركز. هذا الموضوع يا سيدنا. ابو سيف خلي الكتاب تالي سولفوا لنا ابو سيف توكل. احنا
اهلا وسهلا ومرحبا بشيوخ المحافظه والساده والمنظومين وحياكم الله. لكن احنا هسه شو جريمه صارت بالمحافظه وكلها جرائم بشر. ما طلعت بادره من شيوخ المحافظه يعني قالوا هذا نريد نعدمه، نريد نقتله، نريد هذه، انتم تساعدون المظلوم. لا ما نساعد. لا ما نساعد. هذه جريمه. انت ترضى اخذ ابنك اخذ دفعه في الشارع تقول لا هذا هوايه، لا هذا ما صاير، هذا مو صحيح ترى. احنا سادتنا شوف المحافظه يقول احنا نطلب منكم تعديل المدير هذا يقول يتعذب. ما سادت يقول معروفكم وهذا الفصل هو مو غير الفصل. المدير هذا جريمه، هذا اصلا مو غير. مو البخت والله انت تعرف انا حكمه احنا صاروا جريمه عندك حاضي نعم والله العظيم ذبحنا وياه وسلمك قال انت ذبحت كتابي بعد الفصل ما لي من عندك هذا فصلي. الحين شو حصير؟ ما تقدر طلعت تشوف محافظه الجبال كم جريمه صارت؟ هم بالدوله هو انذبح هسه هم بالدوله. لا ما اقدر لا خالد اسمع خالد الدوله هسه لا تقل الدوله. احنا لو عندنا دوله قانون هذا الصبح يجينا والله في الشارع والله في الشارع ويصير الحكم للاخرين. ما عندنا دوله. لو عندنا دوله وعندنا قانون يحكمنا ما صار هذا الحكي. قواك الله حجي. صل على محمد وآل محمد. اولا هذا الخليفه ثقت بالله بدهم اعدامه اليوم قبل باكر ويطالبون باعدامه. بلغوني قالوا سيد ريحان احنا نطلب من عندك طلب، احنا نسوي كتاب حتى لو المحكمه نطلب باعدامه. والله قبل ما تحكوا له انا جيت حتى بلغت الشيخ ونفسه. زين سيد ريحان انا ترى الله يسلمك. الله يحفظك. بالنسبه لابن هذا الخليفه هو البيار وهو الكتاب وهو البيار بابنه هذا صدق بالله يعني عليه هو ملقط لسانه. هذول كشف دلاله قال انا هنا ضربت جيله ورديت عليه وبيرت براسي. هذا مو صحيح مو صحيح. نشوف المحافظه هذا ما يساعد. ثلاث رياوي يا حاج الفيار هم اللي يشهدوا باكر اذا عرضوا شهادتهم احنا متشاطين. الفصل مليار باكر اذا قال لا بخششوه انطوا فلوس قال هذه احنا فصلنا مليار. وهذا الفصل يبدا في حديث انتم شيخ الفول مع العزاء هو على مسار. حياكم الله واهلا وسهلا. سلامة. ما طلب هو الفصل داخل اليوم. ليش ما تخرج حجي صلى على محمد وآل محمد. حجينا اذا تسمح لنا ابويا صلوا على محمد وآل محمد. هذا الكتاب اللي تردونه يوقعونه لكم البخليفه طبعا انتم راح تحملون مسؤوليه عشائريه. الانسان اللي يطلع من هيش طريق واللي هيك يشت من هيش طريق الشيوخ بريئين من عنده، اهله بريئين من عنده، لان هذا تصرف ما يرضي الله ولا يرضي رسوله ولا يرضي مشايخنا ولا سادتنا ولا ياودنا. اهل البخت قاعدين خلونا بصلب الموضوع. رجاء آل بخليفه اذا ابنهم غير قال قتلت 2 3 4 5 يقدرون يغيرون اقواله؟ لا. آل خليفه ابنهم احترف وانتهى وعد الدوله ومنطينكم اياه راس وحزام ورقبه. اعدام غير الاعدام لكم. ظل انتم هلا بآل خليفه ما ودوا ابنهم يقتلون. ومرات الولد يعيش عنده خواله ويبتلون به اهله، يعيش عنده خواله ويبتلون به اهله ما يدرون به وغير طريق. فنترجى من عندكم احنا انحدرنا
محافظة ذي قار كانت سابقا هي قدوة للمحافظات العراق. للأسف الشديد محافظة ذي قار هسه أصبحت اليوم هي ما نريد نقول، خاف أعبر غير تعبير عنها. للأسف الشديد مشايخنا وسادتنا وياويدنا بعدهم بأسسهم وتقاليدهم. احنا ما ننجرف وي طفل أو وي إنسان أساء يسيء للعشيرة كلها، لا، العشيرة معززة مكرمة، آل أبو خليفة أو غير آل أبو خليفة أو البدور أو أي كانت عشيرة، لكن عندنا هذا اللي الانحدار اللي اجانا. احنا وياكم كل احنا نقاتل من اجل نبذ هذه المخدرات اللي دخلت بلدنا، اللي دمرتنا، هاي التليفونات اللي دمرت عوائلنا وسوت بينا ما سوت بينا. الرجاء من عندكم شيخ البدور موجود واحنا جايين بخدمتكم باليصير. الما يصير لا تحملونا، خلي اللي يصير احنا نتحمله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. سيد السلام عليكم. كلامنا واضح وياك سيد، انت من بداية الموضوع سولفنا وياك واكو كتاب ودوا لك اياه البارحة من رخصتك. لا مو لا اعطيني مجال. آل أبو خليفة يوقعون حال العساكرة. ألا ما يتوقع الكتاب أنا أخو المقتول وأنا ولي الدم وأنا أخوه الكبير، أنا أخلي المشي وأطلع والحكي لكم بعد. هذا الكتاب أبو شيخ. تفضل أبو علي. صلى على محمد وآل محمد. أبو علي أنا ما يتوقع الكتاب كل مشي صلى على محمد وآل محمد. أبو سيف يا ويد البدور، أنتم القصد من الكتاب شنو هو؟ بس اسمحوا لي، تغيير الأقوال. شيخ أبو الخليفة يسمعنا وتعرفونه خير والله، وما أردمتها، رجل حقيقة معروف والله، إنسان ويعرف حيدر العابر، إنسان والله ما يحيد عن الحق نهائيا، ومن خلال تجربته ويا أنا. إذا شيخ الخليفة قالكم بحكاية بدون كتاب، يعرفون شيوخ السوق يا ويد السوق، إذا قالكم بحكاية قالكم عدي إذا تغيرت الإفادة أو سوى صاحبي كذا وكذا، أنا مسؤولكم بما تردون أنتم، يجرى لكم، صح ولا لا؟ اسمح لي والله كيف. شوف علي، ابو شيخنا ابو سيف، صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. شيخ حيدر والبدور كلهم، اول مره نعزيكم لهذا المصاب الجلل، ونعزي انفسنا لهاي الجريمه اللي حكوها الشيوخ، الجريمه اللي انتشرت وتفشت بالناصريه عن باقي المحافظات. والحقيقة مصيبة، هو مصيبة. احنا كنا هناك نقاش عدة عبادة وقلنا لازم الشيوخ يصير لها موقف مثل ما قال الحجي، يقول الجريمة انتم تجون الشيوخ وتساعدون عليها، بيش نساعد احنا؟ هو الشيخ حامي روح هسه، روح ما حاميها، والسيطرة فقدناها. انت فقدت السيطرة على ابنك، انت وانا وكل هاي الناس، لا حد يقول انا مسيطر وعندي مال، عد عصات موسى على كل الوادم. احنا وصلت بينا واحد ما يقدر ابنه، خلينا نكون واقعيين. ظلت الجريمة كل احنا نتنكرها وكل احنا ما راضين بيها، لكن هاي الناس اللي جت آل أبو خليفة هي اهل الجريمة؟ هذول هسه لجوا يدرون بالجريمة؟ راضين؟ ما يدرون. هذا يقول لك سلمت إلك كتله وعدمه ودمه هدور ولاحط لك محامي ووقع لك ورقة بأن أنا أطالب بإعدامه، ما مسؤول عنه أنا، وأنا جاي أرضيك أنا البريء اللي ما عندي شيء قاعد عند أهلي. هسه أنتم باكر تحملون شيخ حيدر على واحد بدري بالسجن، شو يقول؟ ترضونها أنتم اللي بدون؟ أنا أسألكم باكر سجين بدري، عندكم سجناء لو ما عندكم؟ خو كلها ملائكة، اللي بدور مو ملائكة، عندكم سجناء وهم عندكم ناس تقتل. باكر يتحمل شيخ حيدر ابن شيخ عابر
اي بدري بالسجن شو يقول يتحمله شيخ حيدر ونحمله باكر احنا مثلا ال حسن ال ابو خليفه غير هاي الطوائف. انتم لا تسوون، لا هذا ضغط على شيخ حيدر وعلى الشيوخ الموجودين، يعني تسوون لنا سنين جديده. انتم خلوا التوقيع على ابو الجريمه، على الولد الجاني، على ابوه، بس مو على الشيخ. ايه احنا الوارده فهمني ايه انا ما حاكي كلمه. ايه الوارده عند الحاكم مد على ابو خليفه وقاعد يفصل عليه. صحيح، الوارده عندي. اي وياك انا. اريدها يوقع لي حتى طالب الحاكم. ما اريد طالب. تفضل ابو عباس تفضل. ربنا صل على محمد وال محمد. اللهم احنا نطلب بالدور نطلب الشيخ ان يوسعون صدورهم للمشي، يوسعون صدرهم لهاي الناس اللي جايه، لان هاي الناس اللي تحكي وتريد تسولف. احنا ناس عشائري وانتم عشيره من ضمن عشائر الناصريه. ايضا هم عندكم ربع يغلطون وهم عندكم ربع يكذبون وهم عندكم، فاحنا قاعدين ما نريد نسوي سنين جديده، احنا نسوي سنين باكر هم يكذبون، هم يكذبون على الطوائف، هم يشد حاجه وسع صدرك. احنا جايين لك بالفرصه، احنا وسع صدرك، الدنيا كل شيء صاير فيها، لا تتعجب. الان واحد من الناس زين كتلوه بالشواكيش وحطوه برميل وخذوه للبيعه وحطوه بالبيعه ووقفوه، وجدنا الوادي على حسب الاصول وفصلت واتهموا. انت لا تتعجب حدي الدور ما يهمه، اما اذا حشاهم من الغلط ما تقدرون يقتلون وتسوون سنين جديده. انتم نفسك تريدون كتاب وتريدون في الصلاه اكثر من اللازم. انت حكيتها امس من مشهد التواجد انا قلت نعم رخصك. انا قلت بس اسمح لي، شنو اسمح لي رخصك. اعطينا مجال. انت متاكد ان الولد مطلع هاي الافاده؟ اذا مطلع مكان رخصك ابو شيخ، اذا متاكد مطلع هاي الافاده ما يحتاج التوقيع، اصلا ما يحتاج، هي شهاده هذا. وعلي نعم. يقول شيخ ابو خليفه سيدنا الديوان ويقول تستأدي الى غير الظالم. لا مو عندي، بس اسمح لي ابو شيخ انا خدمك، بس وقف لي وقفوا لي. لا سيدنا ما نفكر، ما يقول عندي، بس الك هسه هاي للبدور والله لا قايلين لا ابو خليفه ولا قايلين لشيوخ المحافظه، بس خاف يغير فاتته. انت حط لك بس شيء لا مكاتبه ولا حط لك شيء، وانا اقول لك هسه اقول لك بيه، حط لك شيء يقتنعون به شيوخ المحافظه وتقتنع به انت يا ابو سيف. اردحات اخواني البدور وانا وياهم الله شاهد، مصيبتهم مصيبتي، وهاي الحدث انا ادري به وكل مشاعري وكل وضعي والله يتقزقز وضعي منها جريمه. لا كشني خلي يتنوعون شوفتهم، هم البدور شوفتهم بعيده بدون مجامله، العفو، هم نسيج من المجتمع، مو صحيح؟ باكر هم يقتلون، باكر هم هاي الوجوه ماكو شيوخ قاعده. انت شوف لك شيء، انت شيخ البدور، وانت انا اعرف بختك واعرف عدالتك واعرفك يا حيدر العابر، مشيت وياك وقريبين حتى للعمر بعضنا ما بعض، انسان مستقيم وما ترضى، لكن تعشيره شو تسوي له؟ شوف لك شيء يا ابو سيف، شوف لك شيء معقول ترضى به انت وترضى بشيوخ المحافظه يا البدور يا خوالي. هذا العدي والسلام. محمد هاي الكاميرا والمحامي هذا الشاهد. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. عمرو ابو شيخ خالي الله بالخير، انا شهيد علاء الحسيني وخابرك شهيد كاظم، انا شهيد نور البارحه. زين اخوي ابو شيخ من رخصه البدور ومن رخصه شيوخ المحافظه والساده، ابو خليفه يقول لك التوقيع صار والحدث صار واحنا متبرين من الولد، والك اله كتله ذبحه صلخه، لا احط له محامي ولا ادافع عنه، لا هو ولا ابوه، هذا ولد معطوب من رخصتك حجينا، هو راح يذبه
اي ويعطيك بيه كتاب ابو سيف رحم الله والديك رحم الله والديك خالي اسمح لي هو راح يفصل ويعطيك بيه كتاب من رخصتك خالي حجينا من رخصتك خلي اسولف رحم الله والديك ابو سيف زين نعم يعطيك بيه كتاب اي يعطيك بيه كتاب يعطيك بيه كتاب ابو سيف خالي رحم الله والديك يعطيك بيه كتاب ويتعهد لك ابو سيف خالي ابو سيف ابو علي ابو سيف يعطيك كتاب ويتعهد لك لا يحط له محامي ولا يدافع عنه لا هو ولا ابوه. هسه شوف شيخ حيدر صلوا على محمد وآل محمد. احنا بعد الحاكم احنا الكتاب واعطين والله من شيخ واعطين بكلام ما له علاقه بالحاتم حجي انا قلت الحاتم من عندك له لا تردد انتم الحاتم ما له علاقه بالحاتم انتم يبدوني اذا قلت هذا انتم شايف ابوك فينا مجال شوي صادق ما تصير هذا سيدنا الشيخ كاظم معك حجي خالي خذوا عينك احنا نحكي على ابو خليل قال بحاتم ما له علاقه به من عندكم سيدنا هسه ابو سيده كان احنا لما لنا بالسجال قضيه شيخ البدور حسمه قال لك وشيخ الخليفه يريد ينبه يكمل فصله ويعطيهم مرقه والسلام ختام. والاعترافات ابو احمد فيصل بس كان كذا اعطينا مجال الاعترافات مسجله ومدونه عند الدوله بعد احنا ما لنا علاقه بها الاعترافات مسجله ومدونه قضائيا بعد شو له علاقه بها خلي الشيخ يسولف عنده احنا نختار شيء مفرط حمي الله يساعدك السلام عليكم. الاعترافات بس اسمح لي الاعترافات مدونه قضائيا انتم اللي يبدوا الحاكم مو احنا انتم ما لنا علاقه احنا بالحاكم ما لك علاقه شلون ما لك علاقه بالنسبه للافاده خالد مجواد الله يساعدك خالد بالنسبه للافاده مدونه بمركز شرطه ومدونه بالمحكمه تتبدل قضائيا احنا شنو بدينا ابو علي هو اللي خابر بنا المحامي هو اللي خابر بنا المحامي من ما يحصل شيء يقلب القضيه. اخوان من فضلكم قعدوا رحم الله والديكم. خلي الشيخ وهاب يسولف. هذا مكان ابو علي هذا مكان صلوا على محمد وآل محمد. ابو علي شيخ وهاب اللي يسولف نروح ابوكم صلوا على محمد وآل محمد. احنا الان في ركن اساسي في المحافظه اللي هي عشيره الدعوه اللي هو قال اشهر شعب حي يرزق من نسولف وياكم لا تعتقد ندافع عن ضمن النهائيه هذا خلوا بالك احنا نقول انتم الله يجبر مصابكم على ندري المراره وهذا الحكي على واقع جريمه بشعه احنا الان خلينا نحكي المكشوف احنا الان في
ما نريد نسوي ثانيه بالمحافظه ما نسوي ثانيه جديده. احنا جايين بحرب حياه والك ضوابط. طب عليك احنا جايين بحرب عشائري وفي ضوابط ما نتحدث. الضوابط يتحملون التكليف لا يحملون المحامي ولا يدافعون عن ابنهم. هذا واقع. وابنهم مثل ما قال الشيخ عبد الحسين هم يسوون يطالبون من الدوله باعدامه. هذا اللي قاله ابراهيم. احنا نقول باكر عقبه تصير من عندك يا بصير حسب الورقه العقوق الضوابط اليك اذا اخذنا محامي لا يتحملوها على التكليف واذا دافعوا عنه يتحملها بكليف. اذا غيرت والي عمنا صاروا يجوا على عبد الحسين وين ابو علي عبد الحسين؟ وين علي؟ تعال بس مداخله ابو محمد ابو سيده صل على محمد وال محمد. انا السيد يمني انا صريح جدا ما ادري كلش صريح. احنا القصد جمعتنا واليوم جمعه والله وبالله انا وثلاثه اسم الله حل الموضوع ترى لا اكثر ولا اقل ولا بصدد. لا ينفعني البدري ولا الخليفاوي ترى ينفعني رب العزه جل جلاله وانتم كذلك. جايه حيدر العابر ما بيها انا باكر شيخ الغزي اقبلها، شيخ البدور اقبلها، شيخ علي وابر اقبلها، شيخ الرحمه اقبلها، شيخ بن خيقان اقبلها، ابن سيد محسن هذا ياهو كلهم يقبلونه انه باكر. اسمح لي باكر عقبه وهذا شرعي يا ابو عمار يا ابو محمد. انا ليش قال؟ انا خدمه قال اذا غير يبدا يا ابو محمد قال اذا غير اللي فاته انا اقعد ويا الشيخ ابو خليفه اللي حق عليه لان سبق وعندنا ببيته اروح ويا للشرع بس اروح لليمين بس ابو سيدك ابو محمد اروح ويا لليمين لا بس خلنا خدمه سمحوا لي اروح سيدنا بس خلنا اكمل كلامي اروح لليمين وياه عن هذا منطقي احنا يحكمنا عرب هذا العرب يقول لك شيء ولا العرب يقول لك شيء. وعلي السيد مولاي مرقصتكم شيخ وهاب حتى ننصف تسمعني؟ وسيف تسمع؟ كلام المنطقة ترى صح قاعدين قدامنا الجميع. احنا بس ننتهي الموضوع. الجمهور لازم ننصفهم في قضية معينة يا جماعة. إذا أردت أن تطاع فاطلب المستطاع. البدور يريدون شفاعة لأن البدور يعرفون أكو ضررهم واحد راح يطلع منها براءة. لكن احنا مقترحنا على أبو خليفة يطلعون على الشهادة الأولى وباكر يقابلون الحاكم يقولون نعم شهادتنا الأولى. هذا الحق هذا الحق الشهادة الأولى. اسمعني يا أبو شيخ يقولون نعم أول اعتراف بنا بأن أنت كذا أما ما تغير من بعده وما نعرف لكن شهادتنا الأولى عليه هذا مو صحيح. هذا صحيح. انت قول باكر اقول شهاده ابننا الاوليه هاي احضر تعالوا عزيزي الله يستر على المجتمع كله بصورة عامة. انت اريدك تغير بلسانك ايش ما يطلع من التغيير اللي فاده انت متعهد ما يتعهد بس يا عزيز. كملت؟ اي رحم الله ودينا صلى على محمد وآل محمد. احنا اللي بدور اخوتنا وعندنا علاقه حتى جدادنا عندهم علاقه ويا فهد الشرشاب هو شرشاب نفسه هو عابر
واحنا علاقتنا ويا حيدر وكانت عندنا علاقه ويا نايف الفزيع الله يرحمه ويرحم والديكم. انتم لا تقطعون هاي العلاقه كلها بسبب واحد شات، بسبب واحد مو خوش انسان، بسبب واحد تكرمون ويكرمون. الديوان والحسينيه ساقط، ابننا سوى هذا الحدث حسب احترافات. احنا ناس قاعدين بالطار بناحيه الطار تابع القضاء سوق الشيوخ كلهم تدرون به. الحدث بالناصريه احنا ما ندري به حسب الروايه اللي نقلت لنا. هسه انتم تقولون نسوي ورقه على عبد الحسين ما بس اسمعني بس ابو سيف بس الورقه ما تصير. ليش؟ لانه عبد الحسين قاعد عنده هنا وهذا بالسجن، هو ودا يضرنا هسه. ليش؟ لانه احنا راح نذبه واحنا بعد لا نخلي له محامي ولا نطالب بتنازل ولا نساعده ولا لنا علاقه به. واذا طلع من السجن خاف ما ينحكم اعدام، ايش وقت ما يطلع من السجن دمه لكم مهدود. شيخنا انا طبعا اشكرك وانت قلت الشيخ ما عنده مناظره واحد يمدح الثاني، لكن والله بصمتك معروفه انت. هاي الحقيقه. شكرا على الطب. هسه بعد توجيب المشي بعد وجب المشي تقدير المشي. صحيح. انا برجع الفصل ما تدري 50 مره. احنا فصل عرف حكايه الناصريه. عندي يا شيخ. واحنا ربعنا مو ملائكه. الله وكيل. نقول احنا يوميه كل يوم يجي. انا اطلب من ربعي. اطلب من ربعي طلب. وقدرتونا انا الان مو المشي. وقدرتوني زي عشان ما قدرتونا هم راحت. انا اقول الفصل السنه هذا قاعدين السعيدين. فصل 150 وفاء 50 200 مليون هي ورايك. الفصل 150 مشكور. هاي انت وقدرتوني انت انا ماشي في هذا ذابه بالشارع شهر انا ادور على اخوي وصل 150 لو بصير نعم هذا حاجه ما يصير ولا 200 حاله عسكراوي عمي اللي مفير باخوي هذا الزلمه بالنسبه لابو سيف حتى بخت انا وليده يعني كاتل اخوي ذابه بالشارع شهر ضمن عليه وهسه جاي يسولف عليه شيخنا الله يخليك. عم حالك عم ابو علي السلام عليكم. لا ابو سعود السلام عليكم. اول مره رحم الله والديكم لا تسوون على دم عرفتوا ولا شنو على راسنا شنو على راسنا لا التتميه حاله حال هذا عمه هو الخيار الاول هو هذا الزلمه عرفتوا ولا وهدوا النقاش وهذا الزلمه خلينا نسولف وياكم هو واولاده مو بالرايه ليه قدامك هذا البيت كله شلع
هذا الحكي ما يصير. اقول لك عجيب انتبه لي انتبه لي اوقف لي اوقف لي خلي على محمد والي اوقف لي انتبه مني سولف وياك قبل من عندك. خلنا نكمل حكي اسمع مني خلنا نكمل اسمع مني. ذاك اليوم الدور كجوني نوالي حضرت انا عدال غزي وياه ويجي البدور شيوخ المحافظه اقسم بالكعبه ويدري شيخ البدور قلت لهم هذا حيدر جاي هذا ما يفرض بس على البدور يفرض على الغزي وفرض عليه حيدر يشهد الله فرض عليه هسه جايك حيدر انا واحد من الناس اذا ما نفذتها لا والله اختار دم وبعد دواوين البدور ما تطلع. حتى لو حنا ندفع على الغالي. هذا قدامك شيله وياي شطلابه وياي ما يصير هذا الحكي المفروض انتم ما ترضون به هذا الحكي. خرب على شو خرب احنا خرب على هاي اسمع بس ما يطيح اقرا الفاتحه قلنا اقرا الفاتحه سيد هذا استثناء اذا ما يموت وين الرايه وين الرايه وين الرايه من الكفيل مال الفصل كذا من الكفيل اخذ واحد يقول يضرب من الأمان وهاك عندي احنا عملات احنا لا تخلون معروف والله اذا ما تعهد شيخ الخليفه لا شد ابو احمد ابو احمد الرايه ما تنشد على الفصل ما نبغى انا ما شد الرايه ما شد الرايه يا عمي لا هو ماك يا عمي لا هو يمك انت وخليفه انا ما شد يا عمي إذا ما تعهد شيخ الخليفة ما تشد راية. يقول أنا ما شد ما
كلام شيخ اسمعني هو الخليفه صيحه خلينا نفضها وياهم حتى ما يفيدنا راي هاي راية الرحمن راية العباس مشكل في 200 مليون قدر انا مجال لا حد يظل يصيح لا حد يظل يصيح جاي اسولف انا ما اشيلها لا مو كفيل بالفصل طيب على مو كفيل كفيل الرايه راح يشيلها على هو يتعدل على محمد وآل محمد جماعتنا صلوا على محمد حتى نسمع الصوت غير الراي عمي عليه الان لا تحكون عنه لا تحكون عنه خلي حساب الطارق السود لا السود بس ما قلنا شو قلنا يشد الرايه قلنا عم يشد الرايه وشيخ البخيري كفيل بالفلوس ولا ما اختلفنا ما قال لك لا ما مختلفين شيخ كفيل ويا ما شيخ كفيل هذا شيخ البخيري ما شاكين تعال تعال هذا الساعة تعال فصلنا يما تعال تعالوا بعد شوي صلوا على محمد وآل محمد انا العيد الفصل عيال هو يا ابو علي شيدها ورا لكن العباس على 200 هي طبعا اشتري على رحمه الله مرة صار كل مرة المبلغ الثاني هاي 35 هاي 35 كل شهر ايش كثر تسوي؟ ما كل شهر 5 ملايين شهر ما تعبنا ولا 10 سنين دفع كيلو هذا خاطر يا كابتن سالم
ما 5 ملايين تعطينا 4 دفعات 4 دفعات 4 دفعات على شكل 4 دفعات 35 والله البقيه شهرين عملكم عليه شهرين شهرين البقيه على خلفه وياي ليش تبحكين؟ ليش تبحكين؟ شهرين دفعه واحده وعندنا نقول ليش وانت تسولف؟ شهر 5 ملايين لا لا ما انا قلت لك هذا البيت انا المنفذ الاول على اخوي كنت انا اخوي هذا السن الخيباني هذا بيت عم بيتي عنده واحد عنده 2 بيت هذا البيت مو بالرايه شيء لا محامي ولا تنازل ومحجور